والله جينا اليوم باش نعملوا stage، مادوما نحن يعني عاطلين على التمارين مع النجم الرياضي الساحلي في عطله، يعني لازمنا نخدموا على رواحنا في stage هذايا باش يعلمونا شوية تكنيك نتاع handball. لازمنا نخدموا على رواحنا في الصيف يعني باش نكونوا حاضرين وسط ال saison، نخدموا باش نقدموا على رواحنا شوية شوية exercice ات بتاع تكنيك، شوية physique. يعني stage هذا يعني نحسه عنده قيمة كبيرة في داخل التكوين نتاع اي joueur، يعني ويساعدنا على تكويننا في رياضة كرة اليد. نخدموا على رواحنا ونقدموا ديما، وعمرنا ما نبطلوا حاسب ال sport، وديما نحاولوا باش نقدموا الى افضل الى افضل.